صباح النور، صباح الخير. j'espère que vous allez bien. نهاركم مبروك. واليوم نكمل لكم العسويت تاع التجربة تاعي في الهجرة إلى كندا. دونك من بعد ما رحنا للأوتيل الغدوة من داك خرجنا باش نريقلو الكوارت تاعنا كيما لاسيغونس مالادي، numéro de la NAS, la résidence. Surtout le numéro de la NAS, c'est un numéro qui c'est un numéro unique. كل واحد عنده النيميرو تاعه يعرفوه به، هو اللي يعرفوه بيك. كان جونغ لو اس 12 جو كرو. دونك ومن بعد ولينا نحوسوا على بلوتو حلينا دي كونت بانكير. هاد الحاجه الاولى اللي درناها. و دونك حلينا دو كونت بانكير، كل واحد عنده لو كونت تاعو. ou le compte surtout qui يكون عندك des enfants تحلاه pour recevoir les prestations. le compte نحلو باش كي يكون عندك دراري هكذا يلحقوك les prestations. ويا les prestations يعطوهم لك une fois تحط رجلك في السول كنديان يبداو يعطوهم لك. من بعد ولينا نحوسوا على الكرا. ومشي سهل باش تلقى الكرا في الموا دو جانفي باسكو في هذاك هنا لي ديميناجمون في 1 جويي. دونك 1 جويي الناس كامل ترحل، انفا اللي يبغي يرحل مي ابار سا ما عندناش تلقى مي فريمون رار. دونك ما تلقاش دي ابارتمون ديسپونيبل. قعدنا واحد 3-4 جور من بعد لقينا 3,5 genre salon, enfin salon, cuisine, une chambre fermée et salle d'eau. Donc la chambre elle était كبيرة بزاف. donc on a fait la séparation بالريدو. ومن بعد bien sûr سجلنا الدراري puisque كان عندنا une adresse et tout. سجلنا الدراري في ليكول كانت غير حدا الدار. donc انا كنت نشوف لاكور تاع ليكول من الدار كاريمون من لا شامبر. ومن بعد بدينا نشرو لي ميبل بور الدار باسكو بدينا من زيرو. ما كان عندنا والو في الدار. اون بليس انا ما جبت معايا ني كوات ني كوفرتور ني فيسال ني ابار الحوايج تاعنا وسيتو. ما جبش حاجه كبيره. اي دوكو اون ايتي اوبليجي نشرو صوالح. رحنا واحد الحوانيت جايين سبيسيو يديروا معاك لي الفاسيليتي. ولينا نشرو بشويه. بدينا بليلي لا فيسال وبتيتا بتي. ماشي حاجه كبيره كيما قال لك لو بلوز امبورطون فوالا. ومن بعد ولينا نشرو بليتو نحوسوا على الخدمه يدفع عليك نخدمو بيان سور. ولينا نحوسوا على الخدمه مي pour trouver un travail قلنا avant on va découvrir la ville, comprendre le système, نشوفوا الحوانيت، نعرفوا comment ça se passe هنا، نديروا les cartes de bus etc. ومن بعد دونك رحنا عند واحد البيرو تاع غوفرنمون فيهم دي زاجون دورينتاسيون يورولك كيفاش دير سي في، كيفاش تحوس على خدمه لي سيت و تروفي دو بولو. زعما يورولك باسكو هنا سي في ماشي كيما تاع لوروب، ماشي كيما تاع البلاد تاع الجزائر. سي في سا ريان افوار تاع الكنديان. دونك ومن بعد بون قعدنا نحوسوا على الخدمه. انا جي ديسيدي قلت نروح للجامعه نسي نكمل ندير اون فورماسيون باش نقرا ونقري بيان سور. كان بور موا زعما نروح للجامعه نقول لهم قريت. قلت بون او بي غادي يقولوا لي زيدي 6 موا 2 موا ولا ونشوف. مي كي دخلت سيتي ديجا غران. لي تيرم ماشي كيما تاعنا ما فهمت والو. حسيت روحي بيردو. جي بانيكي كرهت جي بلوري بكيت وكاع. من بعد خرجت جي با كونتينيي سكو جو فولي. دخلت للدار جو كومونسي ا ديبريمي هذوك اليامات. ومن بعد كليت نكره ندمت اللي جيت هنا باسكو كي يكون عندك اون سيتياسيون في بلادك ويكون عندك خدمتك ودارك وصوالحك وتبدا من الزيرو ماشي سهله. سي فري انا اللي بغيت نجي لكندا وانا كنت هابله باش نجي لكندا بصح اون فوا جيت باسكو جي تيلمون ايدياليزي لو تروك كو كي تجي تنصدم. يا لو شوك كولتوريل.
وليت نكره وليت جو باسي بار لا ديبريم سي اون بو دير بتيت ديبرسيون باسكو كاش اللي جا هنا ما داش ديبرسيون هذاك لو بلون لا نيج بعيد على بلادك تو كومونس تبدا من الصفر ما كاش فاميلتك حسيت روحي درت غلطه وعزلت روحي في الدار وقعدت ما وليت لا نخرج لا والو نخرج بوغ لي نيسيسيتي با بليس با موان ولا نخرج باش نجيب لي زونفون هذيك الخرجه اللي كنت نخرج لي زونفون كنت نتلاقى دي جون نقول لهم بونجور بونسوار كان فيهم العرب جزائريين مغاربه توانسه كان دو تو لي بيي كوا ديكو واحده النهار حكيت تحكي معايا قالت لي بوكو tu fais pas du bénévolat ça va t'aider à t'intégrer dans le pays وتحس باش تروح لك هاد لا ديبرسيون اي تو قلت pourquoi pas et j'ai commencé mes recherches pour faire du bénévolat parce que هنا le bénévolat يتعد autant qu'expérience dans un CV donc كليت ندير لي recherches في les centres communautaires vu que أنا j'ai enseigné l'anglais et le français في الجزائر je me suis présentée je me suis déplacée وقلت لهم voilà je viens pour donner de l'aide pour les nouveaux immigrants qui connaissent pas ou la langue française ou la langue anglaise نعطيهم des cours bénévolement bien sûr gratuitement et du coup on m'a accepté du moment que c'est du bénévolat donc j'ai eu des groupes وليت نقري de 6h à 8h ومن بعد نكمل لكم ليستوار هنا نكمل ونقول لكم ليلة سعيدة ما تنساوش سبسكرايب لايك اند كومنت باي باي